المصرع القصيد هو مرة صيح يا ابن امي، مرة صيح يا ابن امي، ومرة الشمر يضربني، ومرة يسب المرتضى وام الزكية. معذرة يا صاحب الزمان، يسب المرتضى وام الزكية. شدها الزمان شلون شدها يوم الشمر ويا النوق، شدها الأمور من السبي حسين، شدها من شام الناس تتفرج علي، من شام الناس تتفرج الشعر وخادم أهل البيت المرتضى الشويش. وما لين الليالي ما قضن بينه، وما لين الصبر ما جزع مني، وما لين